زعما مرة تقول راجلها انا عندي صديق في الفيسبوك. كيف صديق في الفيسبوك؟ مرة مزوجة ويجوها j'aime j'aime، يبعثوا لها رجال j'aime j'aime، وانت متزوجة، انت عندك غير راجلك اللي يقول لك j'aime. هذا ما كان j'aime تاع راجلك، اما هذيك j'aime j'aime في البورطابلات. راجل مزوج ونساء يبعثوا له j'aime. شنو j'aime هذا؟ انت مزوج، ما دير لا فيسبوك لا والو، ما كاش هذه الصداقة تاع الفيسبوك. انت انسان متزوج، لا فيسبوك لا جوجل صات لا انترنت لا تويتر لا الواتساب لا والو. عندك مرتك هي الوحيدة اللي تقول لك j'aime وكلام الحلو والكلام الطيب. انسى كاع اغلق ولاو كيف كيف، عنده مرأة في الدار و10 في الفيسبوك، ولا هي عندها راجلها زوجها وعندها 20 راجل في الفيسبوك، قاع يبعثوا لها، واحد يتصور ويبعث لها، ومن بعدها هي زعما طيب طيب تصوروا تبعتوا لاصحابها. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.